عسلامة ومرحبا بكم الناس الكل في another reaction. اليوم باش نعمل reaction على اغنية PNL. باهي، قبل كل شيء متنساش هكا subscribe وكا like وكا share، اما مش تزيد لك ولا تنقصك باش تعمل لي sub. so نبداو مش في reaction، نبداو في الحكاية قبل reaction. صارت فضيحة، مش فضيحة من قبل ال PNL، من قبل ال fans نتاع PNL اللي هما احنا نحبهم. باهي، قبل كل شيء الناس اللي تتبع فيا معناتها على الفيسبوك وتبع فيا على الانستغرام يعرفوني قداش مدى حبي ال PNL وقداش نحبهم على الاخر. بالرسمي من اعز الرابرات، كل واحد عنده شكون اعز rappeur عنده، ولا طفله ولا راجل ولا اي حاجه. انا احسن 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 قدوتي اني نراه معناتها PNL، نراهم الزوز معناتها ديمو ولا انويس، نصور معاهم ولا نحضر concert. نتمنى اي حكاية غريبه، عبد تتمنى كاميرات، تتمنى PC gamer، انا نتمنى نشوف زوز رابرات ناجحين. صارت معناها فضيحة من عند les fans نتاع PNL. انت باش تقول غنية الامونياك فاتت تو عندها شهر، قريب تغلق الشهرين، وانت تعمل عليه في reaction. تو مش نعمل على الامونياك، الامونياك ما عملتش عليه reaction خاطر عندي ظروف وكذا ما نجمش حسيلو، من غير ما ندخل برشا في les détails. فما غنية في اخر غنية الامونياك teaser نتاع الغنية الجاية. معناها بالطبيعة اي rappeur لازم يحكي على غنيته الجاية وقتاش باش تهبط وكذا. هما ما يحكيوش على رواحهم، يخليو العباد تحكي عليهم بالطبيعة، وصعب برشا مع الميديا، ذاك علاش ما نعرفوش وقتاش تهبط. حسيلو مش نحكي، مش نعمل reaction على الغنية ذيك. باهي، انت تو باش تقول كتتفرج معناها تقول تو انت كيفاش تعمل عليها هذيك reaction وهي ما هبطتش؟ اول حاجة الساعة الفضيحة الاولى، اول حاجة الساعة فما غنية سرقت من عند PNL اللي هي باش تهبط مش من بعد الامونياك، من بعد الامونياك، من بعد الامونياك فما غنية، الغنية هذيك فما واحدة اخرى من بعدها، لكن واحدة اخرى هذيك من بعدها ما نعرفش حتى اسمها شنيا. هذيك هبطت، فما شكون سرقها من account سبوتيفاي ولا يحكي. روحت مرة انا وصحابي في الليل مخر مع ساعتين هكاك مع الساعه، جيت نحل معناتها فيسبوك ندور معناتها كي يوتيوب وكذا. معناتها قبل معناتها ديما عند اي gamer هذي ديما يقعد شوية كي يحوس شوية يوتيوب ولا يقعد يلعب partie ولا زوز في اي game، بعد يمشي يرقد. انا قعدت كي جيني صاحبي، على ذكر الاسامي، هو بيدو اللي وراني PNL، معناتها ربي يهديه، معناها فهمت مرجت حسيت. قال لي راهو هبطت اغنية PNL. قلت انا شنو هذي هبطت اغنية PNL؟ اخي مازالوا مشيت طول ال chaîne، قلت بالرسمي مشيت طول ال chaîne ما لقيت شيء، نزلت على مونياك. قال لي ليه لقيتها مسروق. مشيت انا طول كتبت لقى اغنيتهم 91 S هذيك ما second ولا يحكي، ما خاطر عملوا عليها publicité معناتها trailer صغير هكي، لقيتها كاملة 3 دقائق. قلت باز راهي ذي واحد يغني فيها cover ولا يحكي، لقى بالرسمي غنيتهم. قعدت بيت انا قلت شنو الحكاية ذي؟ بعديك كي مشيت انا لل page طول page PNL على الفيسبوك نلقاهم عاملين معناها كي تدخل انت لل page، كيما في ال page نتاعي تدخل تلقى معناتها ال couverture banner نتاعي، ساعات يحطوها فيديوهات، فيديو حاطينهم نتاع الاغنية ذيك نتاع 91، معناها مش الاغنية بعد الامونيا. قعدت بيت انا قلت شنو الحكاية ذي؟ قلت طاشي متكيف حكاية ولا شرب حكاية نهارتها وانا جوي باهي، معناها فهمتش كيفاش الحكاية ذي. قعدت بيت انا تفرجت انا في ال teaser هذاك معناتها في ال trailer اللي حطوه معناتها في ال banner نتاع ال page بتاعهم، نسمع في الاغنية نفسها. رجعت الاغنية تاع 3 دقائق كملتها الكل، نلقاها بالرسمي. معناتها اول مرة في حياتي معناتها باش نعمل reaction على اغنية حافظها اصلا، سامعها قداش مرة، يجي 20 مرة ولا يحكي. معناتها اول مرة كريتوني معناتها نعاود معها الاغنيه، ما تقولش بالرسمي حافظها معناها الاغنيه. انا اي اغنية تاع PNL ما نعمل reaction ما نحفظها، او من تو او من تو. هذيك هي صارت الحكاية. so يلا نبداو ال reaction. PNL نتبعهم اكثر من ال chaîne نتاعي اللي هي ال chaîne نتاعي اصلا مانيش قاعد نتبع فيها من نهار اللي تقدد. فيديو نعمله مرة في العام، so ادعموني باش نولي كل يوم نتشجع ونفيق على روحي، باش يجيني ضميري يقول لي عزيز ارجع عاد صاحبي اعمل فيديوهات لو نكسر لك. وقت انا فيق على وضعي ونكون معناتها نعاود نرجع معناتها نعاود فيديوهات معناتها كل يوم وكذا. شنو هي ذي؟ الولاد لقيت شعره في ال PC، لقيت شعره في ال PC، نعيش وراها انا في البلاد هنا عندي غيظك صحاب مش ان شاء الله تسمعوا معايا خاطر ال PC فهمت gamer برشا. J'remplace les F par JF, j'suis loin de Dallas. J'fuck l'esclavage, j'revends la blanche à Obama. J'refuse qu'on soit soumis. اوباما والله بالرسمي بالزهر، والله بالزهر لابس اوباما. ليه لحظة بركة وينه؟ حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. Okay تو نجمو نكملو reaction. Je sors le gala. Je suis un lion, pas un mouton, je suis comme Baba. Je traîne dans la city bourrée de vices. J'ai la bouche pleine, pourtant je dois goûter de vie. Le miroir est net, le visage est brisé. On chante en public, mais nos larmes sont privées. Et pour le coup, je suis pas une star d'Hollywood. Pas les couilles, je fais du Beverly Hills. À nous sert de jolis thugs, on écoute. Même deux glocks peuvent te faire des pisses. Je suis que l'élève, chemise et Miami. Trop parano pour faire Miami. Mais pas les couilles, je suis pas une star d'Hollywood. Je suis pas une star d'Hollywood, je suis pas une star d'Hollywood. J'remplace VR par JR, je suis loin de Dallas. Je l'esclavage, je revends la blanche à Obama. Je refuse qu'on soit soumis, je sors le gala. Je suis un lion, pas un mouton, je suis comme Baba. Je veux juste un cocktail frais, avec le petit parasol. Faut ta chicha trop flinguée, nous c'est cigare Al Capone. Et tu, ah, ah. Je veux juste un cocktail frais. Pas de fatigue ou pas de sucette de bite. Représente les biens comme il faut dans les shit comme dans la zik. Ouais, tu peux pas comprendre l'histoire d'une vie, donc ne pose pas de questions ou interview ma bite. Peace, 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 peace. Faut qu'on classe ce liquide. Prenez note dans cette ville avant de partir en chute. Toutes les rues sont vides et les fenêtres donnent sur nous. Entendu dans la ville, on fait peur à ton genou. Un regard froid sur le pétard. J'claque du fric comme à l'ancienne juste pour voir. Mieux que la famille, on est pèse en entier. Je t'aime plus que ma vie, on risque pour m'en sortir. Ça a démarré dans مني حافظ شيء. Dans le stress, dans les fours, dans les tirs, près de mes rêves. Et l'argent séparé, pas longtemps juste pour la vie. Je fais le tour du monde, je m'en fous, je m'ennuie. Mon sur scène, ami, elle crie mon place. Je t'aurais bien fait faire un tour du ghetto quand je vendais la niaque. Tant d'argent masse, je fais le tour, je me casse. Presque tout m'ennuie, à part les baisers. Tu trop fumé, trop percé. À part ça, on les pénètre. Je briserai le goût de tes rêves, on prend le monde sans vivre, monde ou rien de père en fils. Non et non, je suis comme Baba. Je suis juste un cocktail frais, avec le petit parasol. Faut ta chicha trop flinguée, nous c'est cigare Al Capone. Et tu, ah, ah. Je veux juste un cocktail frais. Frère يدي لين نوصل نهاية ال reaction، ان شاء الله تكون تعجبكم. ايش تعمل هذه يعني؟ عندي تنسوش معناتها تبارتاجيوها مع اصحابكم. So هذيك هي حقيقة معناتها les fans تاع PNL، مرة يحبوهم مرة لا، وانا منهم. تنسوش تسيبورتيوني بكل subscribe وكل like وكل share، خاطر ال flèche بتاعها هكا. وكا معناها كا فما حتى شيء معناتها بعد الحكاية ذي، juste معناها شوية فضايح comme quoi هذا ميكرو وهذيك اللونات حاسيلو. حاسين نتقابلوا في another video. See you next time. On prend le rap, on encule à deux. On prend le bat, le fait nettoie à deux. On s'en sort, on crève à deux. Cœur qui bat quand ça tire à deux.